اللي دخلت هنا تبارطاجي. على كل حال شوف راني رايحة نوريكم ما شاء الله. كاين اللي كيما هادو في ال simple، انا اللي كيما راني لابسه. شوفوا الله، نسيت بلي راني دايرة عندي ويفي دوكا طلع ما كانش la connexion bien. المهم شوف لكم كاين موديلات بزاف. شوف كيما هذه محرجه بليد، الله يبارك ما شاء الله بال gris. المهم حنايا les modèles اللي دخلوا جدد تما العراسي، ها الله يبارك ما شاء الله. شوفوا ترى قولوا لي برك est-ce que راهو يبان لكم bien. شوف هادو les capes جايين محرجين، هاكم تشوفوا كيف راهم محرجين الله يبارك. وكاين فيهم في ال doré وكاين في l'argenté. كاين موديلات جدد يهبلوا، وهادو راهم في الكتانه تسمى ماهوش transparent، الكتان تاعهم ماهوش transparent. شوفوا في ال doré راهم chargés الله يبارك ما شاء الله. دخلوا موديلات تحفة. شوف بال chargé، يعني اليوم بازيت لكم على chargé parce que السمانه اللي فاتت درت لكم ليت شوية simple. شوفوا الله يبارك هذه، شوفوا محرجه اكل واش من taille 2 XL، هذه كبيرة بصح نقيس لكم تشوفوا الموديل. راهي فيها زوج كيلو حرج ومحرجه باليد. شوفوا la manche تاعها كيفاه تجي عريضة بصح لبستها. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، لبستها حطه ودرعيها جايين في الطوال. شوفوا الحرج تاعها، وما عنديش برك الضوء هنا بزاف. تشوفوا هذيك كيفاش تشعل في la salle حطه تاع عروس الله يبارك ما شاء الله. كاين هي والموديل هذا، هذو les deux modèles تحفة تاع عروس، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. شوف هذيك فيها شريشب، هذه ما فيهاش، اللي ما تحبش الشريشب. ها هذا nouveau modèle، ها دخل 2023 24 انا عرفت يدخل هنا ل 23 ولا 24. شوف هذا ثاني راه كامل حرج باليد، وكاين les tailles الكبار. شوف هذه taille كبيرة، شوف والله يبارك لبستها تحفة. هذه جاتني طويلة راكم تشوفوا فيها la fontaine. موديل ثاني تحفة، نزيد نوريكم واحد. Bon هذا الموديل اللي ديما نخدمو، ها راهو كاين. شوف محرجه ثاني، هذه جاية في transparent، فيها هكذا، فيها اللي ماشي transparent. ها شوف والله يبارك محرجه ما شاء الله. هذا ماشي transparent وفيها في ال doré. استنى نفهم روحي ومن بعد نفهمكم. ماشي doré، فيها bordeaux بال doré. شوف والله يبارك ما شاء الله. شوف هذه doré، الكتان تاعها هذا جاي bordeaux foncé بصح شغل رايح لك حلو شي une couleur différente، ماشي noir noir noir. شوف الله يبارك الحرج تاعها. واللي يحوسوا على الروبه تاع 250 دوك نوريكم اللي كاينه. صبروني باك نوريكم شوية هادو. شوفوا تاع 900 زادوا دخلوا. موتيفات جدد و même في الكحله. شوف الله يبارك، كاينه هذه هذا اللون في ال doré، شوفوا الله يبارك. وكاينه كحلة في الكحله تقتل، جاية super classe تقتل. كاين deux motifs في الكحل، الكحله داخل زوج موتيفات. كاين هذا على بالي هنا ما تبانش bien، زيد en plus تبان transparente. هي ديما الحاجة هنايا شغل كي تضرب هكذا تبان transparente بزاف، بصح هي normal برك. كون نقيسها لكم، اصبروا نقيس لكم وحده تفهموا. خاصني نقيس هذه. شوفوا كي تتلبس شغل normal برك، ماشي كيما راهي تبان في la cam كي نهزوها. شوف الفرق كي ديروها في الفيد ولا كي ديروها علينا، ها ما يبانش بزاف. شوف هذه راهي خط ال doré الاخرى، فيها هادو محرجين حتى لتحت les traits هادو. على بالي ما يبانش مليح الكحل في la cam، محرجين كل حتى لتحت هادو. وهذه chargée بزاف هنا يتبان، على بالي في la cam والله ما تبان. شوفوا الله يبارك. Bon قلت لكم كاينه هذه في الكحل وكاينه هذه، ما كاين deux motifs في الكحل. ها هذا le deuxième motif، شوفوه الله يبارك في الصح راهو يهبل، كحل في كحل والله ما يبان. شوفوا كيفاه راهو هنايا تحفة. انا اللي يعرفوا لها العباية هذه هم باينة بلي، وفيها من تحت حرجوا كل من تحت. كاين motif هذا ثاني، شوف هذا الفكر تاعنا ثاني جديد ما شاء الله، اللبسه تاعو تحفة. نعم يديها هنا، راني نطيح غير في الحبات الكبار ما نقدرش نقيسهم. احسن je vais essayer وصاي، لما جاتنيش مليحة اخي تعرفوني وخلاص. شوفوا الله يبارك لبستها واش مليحة، لبستها classe. هذا اكل راه حرج باليد، imaginez ومخلط فيه trois couleurs. وكاينه اللي جاية argenté تقتل تاني. هي على كل حال cape تجي قد الناس وكل، هما les tailles زايدينهم في الطول برك. شوف الشمس، جبت لكم شمس تهبل. ها bon هذه قلت لكم راهي فيها، في هذه فيها une autre couleur. هاي لا شوف argenté بال blanc. شوفوا les couleurs، كاين ثاني موديل جديد يهبل، ها في ال transparent راه جاي ثقيل الله يبارك، ماشي بزاف بزاف. ها شوف حاطه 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 باكي تلبسي تحسي راك princesse. نشوف la taille برك، والله ما لقيت taille، خليني نقيسها وخلاص باينة كبيرة. العرايس profitez، هادو حوايج même تخبيوهم ما ça démode pas، وحاجه باهيه capable تلقايها خاطر اخرى capable ما تلقايش. شوفوا شوفوا قلت لكم كي تلبسوها هكذا، كي تلبسوها ايه تحسي روحك، تحسي روحك من هذوك الامراء والله كاش حاجة. شوف bon هادي كاين تاع، كاين deux motifs واحد اخرين في الفيغ. شوفوا واش باهيين بال doré. شوف. تاع la cape. شوفوا كيف محرجه باليد تهبل. كاين هذا ال motif وكاين هذا ال motif. J'espère راه يبان لكم bien. هذا واش ن espérer انا. نقرا لكم شوية. المهم العباية والله ماني حنطول عليكم، راهي كاينه بزاف بزاف يعني. Même في l'argenté شوفوا داخل ال motif، الموتيفات جدد يهبلوا. ال bleu في ال doré الله يبارك، في l'argenté كاين les couleurs، كاين في البوردو، كاين في ال bleu nuit. شوفوا هذا ال motif، هذا ثاني حرج باليد. شوفوا دراعو كيف عريض ومن تحت محرج اكل، ها محرج اكل، وفي الصدر وفي l'arrière. ايه و la cape نسيت ما قلتلكمش، ثاني دخلوا فيها واحد 10 les motifs. شوف غنوريكم ثم la cape هاهي دخلت الوان ما شاء الله. شوف la cape دير 880. كاينه كحلة كحلة، صفرة صفرة، كاينه كيما هذه مخلطه doré و argenté، ما تلبس تاني مع كلش. كاين doré برك، كاين argenté برك. المهم les motifs دخلوا بزاف، مازلت ما حطيتهمش كامل. شوفوا هذا واش باهي، les motifs جدد وكل جدد. En tout cas شوف شوفوا les couleurs، الله الله. شوف شوفوا هذا ال motif واش باهي. شوفوا الكحل في كحل، قلت لكم ما شاء الله لبستو تحفة. L'argenté vert ال bordeaux les couleurs تحفة وصاي. شوف شوف الله يبارك، شوف الله يبارك ما شاء الله. ولي جايين نص نص هكذا ثاني راهم كاينين ما شاء الله. كاين موتيفات يهبلوا في ال simple، شوف تلقاوهم غير هكذا مخدومين خفيف خفيف. كاين les modèles، كاين العباية راهي متوفرة، خير ربي مرحبا بكم. هذا modèle évasé زدنا حطينا اليوم قلت لكم شوية بصح ماشي بزاف. L'essentiel كاين les couleurs، كاين كلش. هادو ثاني اللي نص نص chargé ثاني الله يبارك ما شاء الله. شوفوا واش مليح. هادو راهم هادو يديروا 1180. على بالي c'est des prix اللي يعرفوا العباية دبي والله يبيعوها، والله على بالهم بلي c'est des prix ماهمش normal. شوف كيف كيف هذا الموديل ثاني 1180. شوفوا لي واش مليح برك، شوفوا la manche تاعو، شوفوا كيفاه مخدوم. الله يبارك الله يبارك. المهم كاين les motifs بزاف كيما هذا ثاني الله يبارك. شوفوا واش مليح محرج باليد chargé بصح هو نتاع خرجه mais مليح. فيه من l'arrière ومن l'avant. يا ربي ونربح، راني واثقة. ما درتش اليوم الرابحة، واش بيكم هذا ولفتو واخا قلنا كل سمانه برك. شوفوا هادي تاني دراحه واش مليح خدمتها واش مليح. Coco Chanel هادي كاينه في noir noir، كاينه في bleu هكذا، وكاينه normalement في ال vert. هاي les couleurs تحفة. شوفوا هذه كيما راني لابسه، شوف راني لابستها، هاي الحجرة تاعها كيفاه جاية تحفه، un peu différent. شوف تاع les commandes تاعكم نخدمو فيهم sans arrêt، ها sans arrêt. نديكم من شوية هادو ثاني تاع la broderie راهم كاينه. هادو le prix تاعهم 780، ثاني c'est des prix imbattables. شوف كاين les couleurs وكاين les tailles les modèles، الله يبارك خير ربي. ها كاينين الالوان خفاف يهبلوا صيافي. شوف موديلات في الشباب. هذه فيها 5 couleurs، فيها في الزرقاء، فيها في ال noir، فيها في هاد la couleur. المهم فيها خير ربي، فيها صبر. كاين هذا ثاني motif يهبل فيه في ال noir وفيه هاد la couleur la bleu nuit. هذيك هاي في الكحل. كاينه في ال rose. المهم les couleurs تحفة. وخلاص وجعني دراعي. نديكم تشوفوا الروبه نتاع 250، راهي دخلت الله يبارك ما شاء الله. ولا les liquettes ثاني تاع 250 راهي تهبل. والروبه هذه تاع 180 ثاني راني كل يوم نحط منها، مرحبا بكم، كل يوم نحطو منها شوي جديد. les couleurs فيها ما شاء الله، وتلبسها ولبستها تهبل. هي وطلعت عييت يا خاوتي. الجلابه voilà راهي كاينه، دوك نحطها لكم ملبوسه في la story. شوفوا les couleurs الله يبارك ما شاء الله. les couleurs تاعها تحفة. la robe تاع 250 راهي دخلت الله يبارك ما شاء الله تحفة. les couleurs فيها ثاني ما شاء الله. شوفوا في الكتان، كاينه في الكتان وكاينه اللي ماهيش كتان كيما هذه. شوفوا شوفوا les couleurs في الابيض في الكحل في الاخضر، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا خليتها هكذاك طالعه. شوف les couleurs ما شاء الله. شوف برك كاينين كيما هذو كتان ولا غير ما شاء الله، لبستهم تحفة. شوف هذو راهم في الكتانه. شوفوا هذا motif يهبل ثاني. المهم les modèles راهم كاينين، مرحبا بكم. شوفوا هذا و les tailles كاين ثانية. شوفوا les couleurs ما شاء الله وموديلات تحفة. شوف جبتو هكا يتسانتري ويجيو ما شاء الله. اي هيا شوية les commentaires. شوفوا بزاف كاين les modèles اللي كتاع 200 mille. شوفوا واش مليح الله يبارك راهي كاينه خير ربي. شوفوا باك واش مليح فيها لا كتانه كتان و turc ماشي local. شوفوا les couleurs روعه les motifs روعه. 200 mille هادي فيها les tailles حتى 58. شوفوا شوفوا وان شاء الله تلقاو لها البونطالون هنا وكلش هنا، وتروحي لابسه tenue تهبل. شوفوا لا les robes، الله يبارك ما شاء الله، عندنا روبه تحفه. شوف 250 mille. فيهم les tailles، هاد les tailles 2 XL راهي تلبس حتى 54 56. شوف شو هاي، ما قدرتش نحكمها من العرض. les couleurs كاين. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، موتيفات تحفة. شوفوا la couleur هذه شنو، محبوش ال clair. شوفوا les modèles ما شاء الله. شوفوا هذا واش مليح، فرنسي يهبل، ها تاع فرنسا ثاني، جايك شغل كتان هكذا. شوفوا واش مليح، فيه الالوان ما شاء الله، فيه الله اعلم. ايه trois couleurs. شوف فيه الكحل وال vert وهذيك la blanche. هذا ثاني موديل الله يبارك روعه. واو فيه ثاني les couleurs ما شاء الله. كتان هذو، ها باين بلي كتان يهبل، خفيف يهبل. هذو كل كتان. شوف ها ثاني كتان الله يبارك تحفة، les couleurs كاين. هذا ثاني موديل يهبل، surtout اللي جاية grande taille وطويلة، يجي كليكات طويلة تحفة. ثاني فيه les couleurs ما شاء الله. la robe ال unie ثاني راهي كاينه تاع 250. المهم هذه هي، راكم شفتوا واش راه كاين جديد. ان شاء الله مرحبا بكم. واللي بغات دير la commande دير capture d'écran وتبعت في les numéros اللي رانا حاطينهم في les pages تاعنا، ثم لينا خدموا la livraison. sinon مرحبا بكم كامل. نحلو من 10 تاع الصباح ل7:30، ونهار السبت من 10 من 9 ل7:30. مرحبا بكم.